اخر جيت بالعمر اسأل الناس، يا جيران الحسن قبر الحسن وين؟ دلوني البقيع بيا كتر صار، جبت له وياي صوغة بتشيل العين. اريد اشمر سبحت بقبره يا ناس، واقول له بيها ريحة حسين. لو تدري ايش كثر جايب لك دموع، لا ابكي على قبرك ينقلب طين. اللي يحز بقلب اخوك ايش كثر زواره، وما ينقفل بابه ايام وسنين. ولان يا الحسن زوارك قليلين، قبرك ينفتح باليوم مرتين. يا سادس الخمسة وسابعك جبريل، يا رابع الخمسة وسادسك جبريل، يا ثاني قبر مخفي آثاره، قبر حسين أخوك معانق الفردوس، بس انت البقيت بطرق الحجارة. يا رابع الخمسة وسادسك جبريل، يا ثاني قبر مخفي آثاره، قبر حسين أخوك معانق الفردوس، بس انت البقيت بطرق الحجارة. صحن حسين واسع يحضن الزوار، وانت الصحن مالك اربع شباره. حسين يصافح الخطار بالشباك، مثلك يصافح بيش خطاره. على قبرك وقفت وبي شوق سنين، عذرا والقبر تمنعني اسواره. لك دزني الحسين وقال لي مني تروح لاخوي الحسن مر وجيب الاخبار. لك دزني الحسين وقال لي مني تروح لاخوي الحسن مر وجيب الاخبار، لاخوي الحسن مر وجيب الاخبار.